عمى عمى عمى، هسه وصلنا وجوعانين. نتعشى، انت جوعان وعبوري جوعان واني جوعان، بس الحساب امريكي، كل من يدفع من جيبه. صلي على النبي. ايش يصير الحساب؟ يتقسم على ثلاثه. انت طيب البدايه، لا قدام العالم. لا. كل واحد يطلع من جيبه، عيب. انطوني. ينطيك. اخويا على الطاوله، لا عيب ولا ما عيب، لا عم هو ولا يسوي شيء حرام. كل من يطلع ايش قلنا، كل من جيبه. هذا المطعم شو اسمه؟ فابيانو. خلينا نفوت نتعشى عنده. ايش عنده هذا؟ عنده دجاج، يقول لك كنتاكي، ودجاج من الكيس. بس قول لي امشي بيه جناح. بيه جناح. اهم شيء رجله. تدفع فلوس عمو، حالات البيع عدنا على الشتيمه واضرط البيع بنروح. تعال. جوع ميت، جوع ميت، جوع. عمى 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 عمى، ما تدري ايش فيك؟ ايش فيك؟ بخاطر الله ذهب اخوان. يقول تستحي من عاد اوله. راح ننزل دجاج مقرمش، شي درجه اولى، سعره 12000، 4000 عليك و4000 عليه و4000 عليه، ب 12000. جايبنا من الموصل لي هنا. طيني 4000 مالك، صلي على محمد وطيني ال 4000، وهاي يمينا خمسة من عندي. ما عندي اربعه. جيب هاي خمسة عبوري. اربعة على اربعه. هسه هاي خمسة، ده شو راح ندفع اكثر منك انا وعبوري. هاي خمسة من عبوري وخمسة مني، وهاي 2000 منك، يلا. جيب لك. صلي على محمد، جيب لنا اخويا هاي الدجاجة. عبوري، انا وانت دفعنا على خمسة وهو اربعة على ربع. تعال اخويا، جيب اخويا هاي الدجاج المقرمش، خلي اقسمها لي. انت تقسم. صلي على محمد. فابيانو هذا المطعم، مو والله اخويا شي درجه اولى، وجناحه موجود بيها. وين جناح؟ هاي اخويا سعره، يرحم اهلك. توكل اخويا، الله يعطيك صحه وعافيه. دحك، خلي اقسم اني. ايدك، شيل ايدك. جناح موجود هسه، ترضون بقسمتي؟ لا، شوف. صلي على محمد. يا ابو هاي العبوري. ولا هو بكبر الدجاجه. ما يخالف، هاي حصة عبوري. عمو، انطيني مجالك. هذا مطعم فابيانو، يبيع دجاج مقرمش درجة أولى، والأجنحة معاه. اقف، نقطة راس سطر، الأجنحة معاه. أي. الجناح معاه، الدجاج ب 12000، ومعاه بطاطا وصمون توماتيكي توماتيكي توماتيكي. هاي حصتك عمو، هذا صلي على محمد. خليها. بس تشيل ايدك الخاطر الله، طيني لاي مالك. هاي حصتك واني جوعان، انا دفعت اكثر منك، انت دفعت اربعة على اربعه، أنا والله بس صلي على النبي اولا. خليها هنا لك. ايه، انا خليها ما تقع. هذا يان، وهذا معاها صوص. شو هذا؟ تعال هون، شو هذا؟ هذا صوص، كل صوص، وهذا صوص الاخ، وهذا صوص الاخ، وهذا صوص الاخ. هاي كل الصوصات اللي وهذا صوص، وهذا صوص، وهاي صمون. انا بدي اقرمش بالدجاج المقرمش على راحتي. بطاطا بطاطا. بطاطا. تعال تعال وياكم، تعال. يا عبوري، انت اكل جناح دحك. هاي الدجاجه شلون تنكل؟ اقول لك شلون تنكل هاي الدجاجه عند فابيانو، مقرمشه. تمسكها من هنا الدجاجه، تسوي لها هيك شيء. لا، وش صفحه الاخ؟ هذا جناح لك عمو، هذا جناح، هذا جناح. اكو الصوص عمو، اكو الصوص بلا منية وما عيرك. بغداد موصل، غديتك وريقتك وبيتك على حسابي، بس هاي على حسابك، وبيتك على حسابي، وطعمتك على حسابي غدا، وريقتك هم على حسابي، وهسه ما عندك شيك عند فابيانو على حسابي. دجاج مقرمش، انت بعمرك ما كنت دجاج مقرمش؟ دجاجة كاملة مقرمشة، دق عليها، بس دق عليها، الصلاة على محمد، بس خلينا قشة بيض، قبلة بيض. مسك، الصلاة على محمد. اكو حد مدلل عمو بالحرمة مديدة حقها. اكل عمو. حاره. يلا بردته، يلا هم يا جمل، يلا هم يا جمل، الله. حاره. ها بوري، شلونه؟ طيب. هذا مطعم فابيانو، يبيع دجاجه مقرمشه ب 12000، ونقطه راس سطر، خلي عليها خطين جوا الكلمه، بيها جناح. هو صباح المطعم في مطعم. بغداد، حي الجهاد، حي الحسين. دق عليه عمو، وبطاطا معاها وصمون توماتيكي توماتيكي. انا يعجبني البطاطا. بالعافيه. دحك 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 دحك، الصلاة على محمد. بطاطا يا عمو، بطاطا او في الفخذ. شبعنا. بطاطا. شبعنا بالبطاطا. بطاطا يا عموري، بطاطا، الصلاة على محمد. دحك عمو. شبعنا بالبطاطا. دحك دحك دحك، الصلاة على محمد. جيب الصمونه مالك، بدي الف لك لفه عمو. صمونتك والله تفتح الصمونه. هذا مزيقه، هذا تخليه بهذا الصوص، ترجع تخليها بهذا الصوص ومسكر. تلهث لهث. هذا شنو؟ الدجاج كنتاكي. وينه هذا الولد؟ تعال خلو غير هذا الكنتاكي. ايش حكم عمو؟ ناخذ سفري معانا الولاد بالمطعم، انطيني خمسة وانطيني خمسة ومن عندي خمسه، 15، ناخذ 10 من بابيانو. فابيانو. يلا عمو، ايدك على 5000. هاي خليني اتمك. ايدي، اعطيني 5000. خليني. غسل ابوري، اعطيني، لا طلعاني من جيبك، طلع الفلوس هذه دعت خمد ابوك. عبوري، صلي على محمد، لا تخاف. روح غسل انت عبوري، روح غسل، روح غسل، روح غسل اخوي، روح غسل. هاي بالحفظ والصون، قابل دبوقك هاني. روح غسل عبوري، روح اخوي، هاي فلوسك بالامانه هنا، روح. هذا عمو دجاج فابيانو بحي الجهاد، حي الحسين. عبوري، خمسة منك وخمسة مني وخمسة من عمو عبد الله، هاي 10، خمسة مالي وخمسة مال عبوري. هاي جايني خمسة. ما يدينا خمسة، عصفور كفر زرزور واثنين طيارة. حالات البيع عدل على الشكيمة وضرة البيع، بنروح وتعال نقد. دجاج ايش هذا؟ مقرمش. مقرمش هذا هو، وبالشوايه بيض، بالشوايه. شايف دجاج هو بالشوايه بيض، هذا هو بالشوايه بيض. عبوري اخوي، اخذنا منك خمسة وخمسة من عندي 10، ظلت خمسة على عمو عبد الله. 10. حضروا لنا سفري. سفر يا اخويا وحده. جت عمو عبد الله، جت الطياره، جت الطياره، جت الطياره، جت الطياره. هم يا جمل، هم هم هم، هم. لا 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 لا، والله باردة والله. هم يا جمل، جت الطياره، جت الطياره، جت الطياره، جت الطياره. عوافي عبوري. اليوم من حي الجهاد، حي الحسين، مطعم فابيانو. اختصاص المطعم فقط دجاج، دجاج مقرمش ودجاج بالكيس، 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 دجاج بالكيس يعني بالكيس، وبعد دجاج مقرمش، وشو تحبون موجود، وبالاضافة الى عنده توصيل. اخوكم وخادمكم اني وبخيل المسألة على محمد وعلى محمد.